عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناة فايدة مع عايدة. اليوم ان شاء الله غنهضر على تتمة مشواري الدراسي، يعني على السلك الثانوي والتعليم او التدريس الجامعي والاجازه وظروفها وكيفاش انني اشتغلت وبقيت كندرس بالرغم من بعد المسافه، وكيفاش انني شديت الاجازه على ضوء الشمع بلا ما بلا ضوء وفي منطقه جبليه ظروفها صعيبه. الثانوي كانت متسيبة، يعني الباب ما كيتسدش. أول حاجة الباب ما كيتسدش، أي وقت جيتي تدخل، يعني تتبقى على حسب داك الأستاذ واش غيقبلك ولا لا. هذه حاجة. الحاجة الثانية ما كانش شي حاجة سميتها ملف غياب، ما كيدورش الغياب، ما كيتسجلش غياب في الوقت اللي قريت. يعني جي ما تجيش غيب شحال من نهار وجي دخل غير ماده ولا جوج مواد ما تدخلش. داكشي صراحه انا ما قدرتش. ما كاينش شي حاجه سميتها الطابليه، يعني ما كاين حتى شي حد لابسها. عرفتي انا بحال جاني داك لو شوك، ما قدرتش بزاف. غير كيكونوا جالسين في الباب ما وانا باغا نقرا وصافي. وليت في الاول كنت كنفكر جديا ننتقل شي ثانويه تكون مزيره شويه قلت عرفتي شنو التحدي الكبير؟ هو انني نقرا في هذه الاجواء. وبالتالي غادي قريت في داك الليسه، قريت فيه 3 سنوات. الحمد لله كنت كنجح وكنت من المتفوقين، كنجيب مزيان. يعني عندي دائما علاقه جيده جدا مع الاداره ومع الاساتذه، وهذا نقطه السلوك. يعني تكون عندي 20 ما كنغيبش. انا الخاصيه اللي فيا انني بخي غيب القسم كامل انا كنحضر. يقدروا يحضروا غير جوج. واحد المره والله الاستاذه داتنا الدرس حنا جوج، انا وواحد الولد الله يرحمه. فهنا كنت انا كنمشي كلشي غيب، انا كنمشي. كاين الناس تيقول ما فيا ما يمشي ما فيا هذا. المهم وشهم كنت كنقرا يعني حتى خديت البكالوريا. ودائما هاد السنوات كامل اللي كنقول لكم كنت كندرس يعني وكنجح كل عام. مساله في الابتدائي كنت كنقول خصني ننجح دائما باش لا سقطت في السادس ماشي مشكل. علاش؟ كنسمع السادس كيسقطوا فيه الناس. وصلت له لقيتو شي مستوى اللي كاع ما يستاهلش انني نسقط فيه. ملي طلعت الاعدادي نفس الشيء، تنقول واقيلا ما سقطش هاد عامين والعام الاخر راه كيسقطوا فيه الناس بزاف. ما سقطت. ملي وصلت ايضا ملي طلعت الليسي ثاني قلت وصل البكالوريا دابا. طلعت ايضا لقيت بان البكالوريا وجبت فيها نقطه مزيانه ونجحت بمونسيون. وهذا يعني غير الناس كيبقاو تيعطيوك ديك الصوره هذا العام صعيب هذا العام صعيب، وانت كتدخل راسك انك راه خاصك تسقط. وراه بزاف الناس كيسقطوا غير بهذا السبب، هذا العامل النفسي. من بعدها مشيت لافاك، وهو تما كاين عالم اخر. نمشي للدراسه الجامعيه، كتمشي لافاك يعني عالم اخر، ناس بزاف، شعب كثيره، توجهات كثيره، عالم. ولافاك ايضا غادي نزيد مسافه، وهادشي كامل ماشيين على الاقدام. واخا تكون كيلومترات كنمشيو على رجلينا. يعني ما كانش طوبيس وما كاينش يعني ما يمكنش نمشيو في بسي طاكسي ونجيو في بسي طاكسي، لان بزاف كتمشي 4 المرات في النهار. فكنا كنمشيو ماشي على الاقدام. فلافاك اش كنت كنسمع ايضا لافاك كيسقطوا فيها الناس، كيسقطوا فيها بزاف، كيسقطوا كل عام. وداكشي يعني طالعه معوله غنسقط في لافاك. شي بديت تنقرا تنقول لا شي تنقول عرفتي خصني ننجح انا هاد العام. صافي في السنه الاولى نجحت بروميير سيسيون، صافي دوزت لوغال نجحت بمونسيون. صافي قلت راه علاش الناس كيسقطوا. العام الثاني نفس الشيء، صافي نجحت بمونسيون. ملي نجحت يعني ولات عندي 2 سنين قلت باقي غنبقى نضيع الوقت في لافاك. كانت عندي فكره غلط، خصني ندير شي ديبلوم، شي حاجه شي حاجه بريفي نقرا بالفلوس وداكشي. من بعد غادي نكتشف بان ديك المساله ماشي صحيحه. ملي صافي سولت لقيت بانه كيدفعوا السي بي ار هو مركز تكوين الاساتذه. المهم هذا سنهضر على المسار المهني وغادي نتحدث عليه. المهم غادي نكمل لافاك 2 سنين، حيت انا خديت الاجازه اللي على 4 سنوات. والسنه الثالثه كنت كنقرا عندي تكوين في مدينه اخرى وكنقرا او ميم طون في لافاك. والسنه الرابعه غادي نكون خدمت ومعينه بعيده تقريبا 600 كيلومتر على الرباط، ومع ذلك بقيت كنقرا
وعرفتي وتعينت في واحد البلاصه اللي ظروفها صعيبه، ما كاينش الضو، ما كاينش كونيكسيون، ما كاينش بزاف د الحوايج، فدرت بحث ميداني على المنطقه، هو اللي درت في الميموار، ووجدت داكشي والحمد لله. سوا نجحت بروميير سيسيون، نجحت بمونسيون داكشي، فتما خديت الاجازه على 4 سنوات دون توقف، وخا دخل فيها العمل. هاد المسائل كامله علاش بغيت نقولها لكم، انا ماشي بالضروره تخلص، ماشي بالضروره دير شي حاجه بريفي. من بعد شنو غادي نلقى؟ بان بزاف صحاباتي اللي مشاو داروا مدارس اللي بالفلوس بمبالغ مهمه في ذاك الوقت، مثلا نهضروا على 2500 و 3000 درهم، ودابا راه وصلوا 4000 درهم و 5000 درهم وداكشي، وبغاو يخدموا نفس خدمتي وما قبلوهاش، لان هما هادوك تيبغيو شهادات جامعيه. يعني هذوك الشواهد اللي خداو هما ولا الشهادات اللي خداو هما ما كيعترفوش بها هاد المراكز اللي خديت، وصدقوا ما خدموش الخدمه اللي انا خديت. تما تغيرات ليا النظره، وفهمت بانني انا واخا قريت فابور، واخا قريت زعما كان اعتقادي غير لافاك، فلقيت بان راه عندها واحد الوزن وعندها واحد القيمه، وبسببها دخلت ولجت مسار العمل. هنا كنقول لكم انا بغيت نفتح واحد القوس كبير، راه اللي بغى يقرا غادي يقرا سواء بالفلوس ولا مع الدوله، والدليل على ذلك ان اعلى نقاط كتكون في مستويات مختلفه كتكون في التعليم العمومي، وبان نقاط اللي هي مرتفعه بزاف ودرسناهم يعني وصلوا المعدل حتى 19، وكتكونوا جايبين اول نقطه على صعيد المدينه ولا على صعيد الجهه ولا شي حاجه، وقراو عندنا في القسم وفي التعليم العمومي. هنا راه اللي بغى يقرا تيقرا، واللي ما بغاش راه ما كيقراش. وكما في البريفي راه كاين شي وحدين تيديروا معاهم جميع المحاولات وكيسقطوا في دوك الاقسام الاجهاديه، خلاص هذيك راه تتكون المساله ما تتبقى تتنفلت من يد المؤسسه التعليميه اللي كيقراو فيها. هذا المسار الدراسي ديالي علاش بغيت نشاركو معكم، ماشي بالضروره يعني الفخامه في الدراسه، ماشي بالضروره يوصلوك يديوك ويجيبوك، ماشي بالضروره يخلصوا عليك الفلوس وداك الشيء، ولكن هذا الشيء كما قلت يعني في الوقت اللي قريت فيه انا، يعني التسعينات، واخر اجازه خديتها في 2005، اخر شهاده خديتها. يعني هنا مسار دراسي اللي كان هو ماشي، ما نقدرش نقول لكم سهل، وفي نفس الوقت ما نقدرش نقول لكم صعب، بالمقارنه مع مناطق اخرى ومع جهات اخرى ومع ظروف اخرى. انا شاركت معكم المسار الدراسي ديالي باش تاخذوا عليه فكره، وباش يكون هو واحد التوطئه وواحد التمهيد باش غادي نهضر على المسار المهني. وكنتمنى لكم كاملين النجاح والتوفيق في حياتكم الدراسيه وفي حياتكم بصفه عامه، سواء كانوا متتبعين، تلاميذ، طلبه او حتى موظفين. وللاشاره ان مسار الدراسي ما تيتوقفش في هذا الحد، ان شاء الله بعد سنوات قليله، يعني غير وليدات شويه يبداو يتحملوا المسؤوليه، وحتى انا نحس بالاستقرار. انا مازال شويه بقى ما حسيتش بداك الاستقرار المفروض انني نحس فيه، وغادي نسجل باش نواصل ونتابع دراستي، اما في تخصص جديد ولا نكمل على مساري الدراسي. علاش؟ لان اي حاجه دازت في الراس راها مزيانه، والدراسه ما كتعلقش بواحد السن معين، وماشي بالدراسه ماشي بالضروره انني كنقرا باش نخدم، انا خدامه ولكن نزيد نقرا باش نوعى ونفهم ويعني ونتبصر بمسائل جديده. لهذا السبب انا كندعوكم اي واحد جاته فرصه انه يزيد يقرا، انه يواصل دراسته، فما خصوش يعكس، واخا تكون منقطع على الدراسه لمده طويله. دابا راه كاين تقدم، الا كنتي ما ناجحش في الابتدائي ممكن تقدم للسادس يعني حر، وممكن تقدم لسنه الثالثه اعدادي حر، كما انك ممكن تقدم البكالوريا حر وتواصل مسارك الدراسي، وما عمر ما تيفوت الفوت. خاصنا دائما يعني نشوفوا القدام. وتشكركم على المشاهده، الى اللقاء، ونتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم، نال استحسانكم. الا كنتوا ولا بقيتوا معنا حتى لهنا ما تنساوش تفعلوا زر الجرس، تشاركوا في القناه، كومونتير، وواحد لايك. شكرا للمشاهده.